عن أداء الأهلي اليوم، أم أنها كانت تنتظر على الأقل نتيجة يعني تليق باسم النادي الأهلي أكثر من 1-0؟ تفضل أحمد. تحياتي لك أحمد، تحياتي لضيوفك الكرام، لكل مشاهدي البين سبورتس. يمكن بالتأكيد الأهلي خرج من دوري أبطال إفريقيا في هذه النسخة بعد الفوز بهدف نظيف هنا على ملعبه. كما ذكرت زميلي أحمد، كان الكل يمني النفس منذ بداية الشوط الأول، والهجوم الذي بدأ به الأهلي كانت تفاعلات الجماهير كبيرة جدا مع اللاعبين، تحفيز لهم طوال عمر المباراة. ولكن ما أود أن أؤكد عليه خلال هذه المداخلة وبكل أمانة، يعني شابو لجماهير الأهلي، شابو للجماهير المصرية التي جاءت لمؤازرة الأهلي. مشهد يعني مشهد من ذهب. الأهلي انتهت المباراة، صفر حكم المباراة بنهاية المباراة وأطلق صافرته، ثم انفجرت الجماهير بهتافات مشجعة للفريق. الدوري يا أهلي، الدوري يا أهلي. يعني الجماهير يعني لم تكن قاسية في رد فعلها، على الرغم من خروج الأهلي على أرضه وسط تحفيز جماهيره له. لم تخرج الجماهير بشكل غاضب على لاعبيها، وتجمع اللاعبون في وسط الملعب وهتفت الجماهير لهم، وذهب اللاعبون إلى الجماهير لتحيتهم على هذه المؤازرة. الجماهير بصراحة يعني الجماهير لها التحية والتقدير على ما فعلته اليوم. يمكن كان هناك يعني تحفظات وبالنسبة للجماهير وبالنسبة للاعبين وبالنسبة للجهاز الفني للأهلي على أداء التحكيمي للمباراة، وما شاهدته بعيني يعني كان هناك حالة من الاستفزاز إلى حد ما من بكاري جسامة أثناء خروجه من الملعب. كان الأمن يحاول إخراجه بشكل آمن بصراحة، وهذا ما شاهدناه وتابعناه. ولدى خروجه يعني كان يتلكأ في الخروج لدرجة أن الأمن كان يدفعه إلى الأمام، ولكنه كان يتلكأ وينظر إلى الجماهير، الأمر الذي أثار حفيظة بعض الجماهير، وألقوا بعض زجاجات المياه البلاستيكية حتى ذهب ودخل فريق صن داونز إلى الداخل. لكن تحية للجماهير في العموم على أدائها ومؤازرتها لفريقها. الزميل أحمد نوير، نشكرك شكرا جزيلا على هذه الإطلالة بعد هذه المباراة. إذن الأهلي ودع بطولة دوري أبطال إفريقيا من دورة الثمانية بعد الخروج أمام مامولدي سان داونز، الفريق المستقر فنيا منذ عام 2012، وهو مع نفس المدرب مسوماني ونفس اللاعبين تقريبا، والفائز بلقب هذه البطولة في عام 2016. كلمة أخيرة لجماهير النادي الأهلي كابتن هيثم. أقول لهم عملت اللي عليكم، الإدارة عملت اللي عليها، اللعيبة عملت اللي عليها في ماتش النهاردة فقط. كان في حالة حزن بعد مباراة بريتوريا، ولكن اعتقد النهارده كان في تصالح بين الجماهير وبين اللاعبين ومفيش حد قصر. ولكني مازلت مصر ان في هناك بعض اللاعبين لا تستطيع انها تنافس مع النادي الاهلي افريقيا، والمنافسه الافريقيه غير المنافسه المحليه، ولابد ان الانديه المصريه تراجع نفسها عشان الانديه الافريقيه وانديه شمال افريقيا ابتدت تسحب البساط من تحت الانديه المصريه. كلمه كابتن ربيع. هو نسيان يعني هذا الاقصاء، التركيز على الدوري المحلي خاصه، وهذا ما طلبه الجماهير بكل تأكيد، وتصرف ذكي حتى لا يتم إدخال الأهلي في أزمة، لأنه هو مقبل على يعني مسابقة الدوري المحلي. عودته يعني في الجولة الأخيرة بعد انتصاره وخسارة الزمالك لتصدر الدوري الممتاز، والاستعداد للنسخة المقبلة، لأننا ننسى بأن هذه نسخة استثنائية من أجل أن يكون هناك بطل لكأس العالم للأندية في 2019، ومن ثم الاستعداد كما قلت في النسخة المقبلة التي ستبدأ بنسخة جديدة تبدأ من خلال الموسم الكروي من الصيف إلى نهاية شهر ماي. كابتن ربيع العفو، نشكرك شكرا جزيلا. العفو، شكرا. كابتن هيثم فاروق، نشكرك شكرا جزيلا. شكرا محمد. إذن يا مشاهدينا، وهكذا نختتم هذا الأسبوع التحليلي الذي كان مخصصا للحديث عن مباراة الأهلي وصن داونز الجنوب أفريقي من جديد. ومرة أخرى هارد لك لجماهير النادي الأهلي التي كانت الداعم الرئيسي في هذه المباراة للنادي الأهلي، وخروج الأهلي من دور الثمانية ليس نهاية المطاف، فالأهلي قادم بمشيئة الله في قادم النسخ وقادم البطولات، ودائما بالتوفيق لكافة الفرق العربية. في الختام الشكر موصول لكل فريق العمل. مشاهدينا دمتم بخير. مرحبا بكم من جديد مشاهدينا الاعزاء. الاهلي المصري يودع بطوله دوري ابطال افريقيا من دور الثمانيه بعد الانتصار اليوم بهدف فقط دون مقابل امام صن داونز، والخساره ذهابا ب5 مقابل هدف. السؤال المهم في هذه اللحظات،
الأهلي خرج في النسختين السابقتين وخسر البطولة في المباراتان النهائيتان أمام الوداد وأمام فريق الترجي. خسر أمام الوداد بحسام البدري الذي حقق اللقب من قبل في 2012 وكان مساعد مع مانويل جوزيه، وتمت إقالة البدري بعد خسارته من الوداد. الموسم الماضي أمام الترجي مع المدرب كارتيرون، باتريس كارتيرون، بدون لاعبين فقط وليد سليمان، وصل إلى المباراة النهائية وخسر أمام الترجي وتمت إقالته بعد الخسارة من الترجي. ماذا عن مارتن لاسارتي مع مجلس الإدارة بعد توديع البطولة بهذا الشكل من دور الثمانية؟ لا هيستمر، صعب يكون في إقالة. هو سؤال أنا بطلع سؤال. التارجت بتاع مارتن لاسارتي محلي، لأن صعب النادي الأهلي يغير 5 مدربين في موسم، دي عمرها ما حصلت. أنت عارف إن كابتن حسام بدري كان ماسك في المجموعات. احنا رجعنا من كأس العالم عملنا ماتش الأهلي وكامبالا سيتي، اعتقد الاهلي خسر. حسام البدري ما كانش ماسك في هذه المرحله خالص، كان ماسك قبل كارتيرون، هو اللي كان قبل ماسك. ما بقول قبل كارتيرون في موسم وصول الاهلي امام الوداد حسام البدري. أوكي. وتمت اقالته بعد ذلك. لا. لكن ليست بعد المباراه النهائيه مباشره. حسام البدري تمت اقالته في الصيف الماضي بعد فتره بالظبط. لكن لو كان حقق اللقب لما لا كان يستمر؟ لا، ما انا بقول لك حسام البدري كان ماسك منذ شهور قليله. طيب قبل ما يروح ثم باتريس كارتيرون، وبعد كده باتريس كارتيرون، بعد كده محمد يوسف. هي مرحله مؤقته. يوسف كان مدرب. بعد كده مارتن لاسارتي. عايز تغير مدرب يبقى 5. انا لا اتحدث عن التغيير، اتحدث عن مدرب اتى وهو اكثر مدرب لبت له الاداره طلباته، اكثر مدرب اتت له الاداره بلاعبين يمكن من ايام مانويل جوزيه في هذه المرحله. أوكي. وهو الان حتى يخرج من البطوله من دور الثمانية يمكن لأول مرة في فترة طويلة للنادي الأهلي، وبنتيجة ثقيلة في الذهاب ب5. هل أنت مع استمراره أم رحيله؟ لا أكيد هيستمر. هو قرار مش قراري، هو قرار يعني من وجهة نظرك هيستمر، منطقي إنه يستمر. الراجل جاء تقريبا في آخر ديسمبر أول يناير، وبعدين موضوع إن الإدارة لبت له طلباته. مارتن لاسارتي ما يعرفش حد من دول. مارتن لاسارتي جه على اللعيبه الموجوده، وبعدين الاداره جابت له تدريبات. الاداره اتت بلاعبين على مستوى عالي. كارتيرون كان معه فقط وليد سليمان، هو ما طلبش مع حد. التقدير للجميع، لكن هو وليد ازار. تعاقده مع رمضان صبحي لاسارتي لم يكن مدرب. بالظبط كابتن ربيع، لكن اللعيبه اللي اتت للاهلي هو ما طلبش لعيبه، هو الاداره دعمت له لعيبه مش بناء على طلباته. لا هي لعيبه هناك معظم الفرق يعني في مصر لا تلبي للمدرب، هي تاتي للاعبين. البطوله الافريقيه في الفتره الاخيره اتصعبت، وخصوصا مع الجوائز، لان انت لما بتكسب بطوله 2.5 مليون دولار غير اشتراك كاس العالم للانديه ناهيك عن ملايين الدولارات، فبتاخد لك 4. طب عندما تقارنه بباتريس كارتيرون؟ لا انا شايف كارتيرون اعلى. هذا هو السؤال، اعلى بكتير. يعني عندما تقارنه بباتريس كارتيرون بدون هؤلاء اللاعبين، وكان معه فقط وليد سليمان اللاعب صاحب الخبرات، وكانت هناك اصابات عديده وغيابات عديده. كارتيرون عنده خبرات افريقيه كبيره. كارتيرون خد مع مازيمبي، كارتيرون خد السوبر مع رجاء، كارتيرون له اسم كبير جدا، مش بقلل من قدرات مارتن لاسارتي، ولكن الراجل لسه اول اختبار له افريقي. هو النادي الاهلي خسر يا جماعه من بريتوريا، خسر مباراه 5-0. هو فقط مش خسر النهارده. اذا رجعنا لسبب اقاله كارتيرون، تم اقالته في البطوله العربيه وليس بعدم فوزه باللقب. لا، وكان سبب رئيسي عدم فوزه باللقب. لا، هو عدم فوزه باللقب لا يمكن لومه. انت لعبت بدون ركائزك الاساسيه، بدون احمد فتحي وبدون علي معلول وبدون ازهر، وبالتالي من الصعب انك تحمل مسؤوليه المدرب عدم الفوز باللقب في الظروف التي كان بها ذلك النهائي. اقالته اعتقد كان سببها مباشر بالمشاركه بالبطوله العربيه لما خرج امام ضد الوصل الاماراتي، وبالتالي ما كان يلعب في اكثر من جبهه كابتن ربيع. لكن لا ننسى كان يلعب امام الوصل ثم الدوري ثم بطوله. هذه النقطه التي اريد ان اتكلم فيها. كان هناك تشتت. اتكلم على انه فريق شارك في العديد من البطولات ونظرا كذلك للعديد من الاصابات لللاعبين، وبالتالي مشاركتك انت في العديد من البطولات تؤدي ثمنها مثل ما حصل مع كارتيرون. ممكن اقول بين قوسين لو يكن مشارك في البطوله العربيه ممكن كارتيرون لن يقال. تمام. وبالتالي اعتقد بانه صحيح ان المدرب لاسارتي قام باخطاء، لكن على مستوى كذلك الانتدابات لا اعتقد واتفق مع الكابتن انه ليس له دخل به. لا، حسين الشحات كانت الاداره ارادت انتدابه منذ الموسم الماضي. طيب يعني هناك هدف من الاداره لانتداب اللاعب.